العمليه المره دي مش زي عمليه. كل اللي عملناه في حياتنا كوم، والعمليه دي كوم تاني خالص. انا معاك حتى لو على رقبتي. اخر مره، بعدها هنبطل. قوم يا اسد، في ماتش ملاكمه كبير قوي هيتلعب في نص مليون. السعوديه يعني بنلعب بره ارضنا. العمليه دي واسعه علينا، محتاجين معانا حد رابع. لما اكلم الشهيد الف عنا، ده يعمل لنا هنا مصايب. انت مجنون وانت عارف. مين قال بقى ان العمليه دي عايزه ناس عاقلين؟ هنعمل ايه بقى؟ انتوا جايين تعلموا علينا في منطقتنا؟ ده احنا اولاد رزق.